يلعبوا البول، يلعبوا كل شيء. معناتها تحب تقول سي الهادي ان البول بدا من عهد فرنسيس في قفصه؟ إيه، هذا فرنسا. كيفاش الحكاية دي؟ جمعيات، ما هي جمعيات نقولوا لا قفصيان. قفصيان عندها الكره، كره القدم، وعندها البول وعندهم التنس. يلعبوا. تنس زاد. ايوه، هنا عندنا تنس في قفصه، يلعبوا تنس، والبول يلعبوه في la gare، في قفصه gare. وبعد حنا حولنا زاد رصادنا، ولينا نلعبوا في la gare. فما ال basket وفما التنس وفما البول وفما كل شيء. فرنسيين تلقاهم في الشوارع نتاع la gare توا هيك. وين cité نتاع la gare، تلقاهم في الشوارع يلعبوا البول. احنا تعلمناه كاكا. معناتها من الفرنسيس جاء بعد استقلال العرب، معناتها وقعد التنين، معناتها ال pétanque في قفصه من الفرنسيس قعد معناتها الى يومنا هذا. شدوا ال rythme هذاك، كما مثلا بنزرت زاد شدوا ال rythme تاع فرنسيس. منزل بورقيبة كيف كيف. هذوك كلها علمتهم فرنسا البول واحد. طلاين طلاين. طلعنا زاد. البول ياسر. عندك فكرة على الجمعيات اللي كانوا يمارسوا في البول في قفصه بعد فرنسا والله وبعد؟ الجمعيات هي en groupe، معناتها كما نقولوا la Gafsienne عندها équipe، المظلة عندها équipe، ام العرايس عندها équipe، بورديف عندها équipe، وقفصه عندها équipe، يلعبوا ضد بعضها. هذيك هي، فماش وقتها. في شكل دورات ولا في شكل بطولات؟ في شكل دورات مش بطولات. دوره، يعملوا دوره. يوسف، لو تفضلت تعطينا لمحه تاريخية على ال pétanque في قفصه. ال pétanque في قفصة كان موجود من أول ما ظهر في الجمعية العسكرية اللي كانت ما احتضنا اللعبة، ومن السبعينات، من عام 75 موجودة ال pétanque في قفصة. وأنا نتعاطى فيها من الوقت هذاك إلى يوم هذا التاريخ. معناتها قصدك تكون معناتها من الفرنسيس خذوها التوانسة وبعد خذوا عليهم. احنا وقت الفرنسيس ما خلطناش عليهم يلعبوا احنا. Normalement معناها كان فيك من وقتاش بدا ال pétanque؟ في قفص، ايوه. بدا من الجمعية العسكريه. ثم من الجمعية العسكرية كانت عندنا احنا تنكي جمعية منخرطه في ال championnat. شو اسمها الجمعية؟ كانت تابعه دار الشباب قفص. وما ثماش encadrement، يعني لازم كل شيء عاميا كنت انا نسير نصرف كل شيء. العام الثالث كي طلبت باش يرجعوا لنا الفلوس اللي صرفناها واحد كل شيء، قالوا كي تزيد كمل ما عندك اللي طلبت. في محل الجمعية. محل الجمعيه، ولينا قاعد نتعاطوا فيها لهنيكيه يعني هواة. كهواة. هواة. فهمتني لا؟ ورغم اللي عندنا ملاعبيه في مستوى يعني وطني. انا نعرف تو الملاعبيه في جميع انحاء الجمهوريه. مشيت لعبت في بنزرت، مشيت لعبت في قفص صفاقس، لعبت كل شيء. عندنا مستويات لبس، عندنا اولاد لبس عليهم، وقت ما عندناش شكون يحتضنها. نلقوا شكون يحتضن الجمعيه، هي نولوا من احسن الجمعيات. معناتها يتلموا جمعية مدنية تقع هيكلتها. هيكلتها وكل شيء، يولي عندنا جمعية. انا كان في بالي يوم عملنا يوم في قفصه صار فيه 150 واحد. من قفصه ولا من؟ من جميع انحاء الجمهوريه. الجمهوريه. استدعيناهم. قوميه. هي قومية. وتعدى نهار يعني خارق للعاده. فهمتني ولا؟ علاش؟ عشان عندنا المستوى، عندنا الاولاد، وعندنا pépinière قاعد تطلع جديدة كل شيء. حاليا تو نعتبرهم قدامنا. هاي ايوه هاي. لا من اقدم تعاطي اللعبة. Pétanque. اظن هي انا اللي نمشي نجيب. ايوه هاي هاي. يعني كان ما جبتش انا البول، ثم ناس تو ما عندهاش البول، يلعبوا ويتعاطوا في البول ما عندهمش. علاش ما فهمتش. ودورات كما هذا باش نوصف ما يكون دافع. فيها ايوا ما يهملوهاش، فهمت ولا؟ تجمعهم وتولي فيها مبارات واحتكاك كل شيء، وتولي ماذا بينا احنا عندنا صغار يلعبوا هناك. انا كنت متصور كنت في ال collège هنا عاد 30 boule. كمربي. كمربي معاه، لكن عام اعطيهم 30 boule باش تحب نخرج الوليدات. Pépinière. الاولاد يسيبوا الكورة ويمشوا يجاروا، حبل ما يخرج من القسم يجري باش يلقى deux boules، باش يخلط على deux boules باش يلعب pétanque. الولاد هذوك توا ça fait 3 ولا 4 الواحد ما محله ما مستقبل، تشوف مستقبل ال pétanque في قفصه سي؟ والله مستقبل ال pétanque اذا كان نلقوا شكون، انا نوعد اللي عندنا احنا توا نمشوا للصفاقس، نمشوا وقت كنا نمشوا، مانيش نعمل في روحي، ما كانوا يخافوا مني، لكن لا غالب ما عندناش كل، وراو عندنا اولاد تو متفرقين، هم هنا في راس الكاف. السهم الرياضي. السهم الرياضي عمل pétanque، والله كان نشجعهم ياسر خلاص، اذا كان ما تحبش، اذا كان ما تقعش جمعية هي دوده ال pétanque. محلاها دوده، محلاها دوده. Il suffit باش تلعب وتهز ال boule برك. محلاها دوده. تولي حتى كما ما تلعبش، تولي ثم ناس تو قاعدة يوميا تتفرج على ال pétanque. علاش احبها اللعبة ولو انه ما يلعبهاش. باش تعطينا الوضعية نتاع كره الحديدية في قفصه. هي كرة الحديدية في قفصة من قديم الزمان موجودة، والناس تلعب في البطاح كما الناس تلعب الكرة، كرة القدم، الناس تلعب الكرة الحديدية. بقينا منها ما ولت أمور رسمية كان في عام 98، 98 عملنا فريق مع الملعب القفصي، كنا مع ال ligue نتاع جنوب الشرق، وبعد معناها الملعب القفصي ما عنده ما في حالتاش déjà، معناها الناس كل تعرف، ما كانت الناس هي اللي تمشي على السيارات نتاعها وكل شيء على حسابنا احنا. عند من الملعب الرياضي القفصي كان الاسم. جماعة قالوا ما اللي الفريق اللي كان موجود بطل، بعد رجع عاودنا فريق اخر مع دار الشباب، نفس العمليه، ما فماش تمويل، معناها كل تمويل ذاتي. عملنا معناها موسمين مع ligue تاع صفاقس، بعد حبس. كل مرة معناها اي فريق نتصلوا به يقول لك شنو شنو الكره الحديديه، معناها ما عندناش، ولا ياخذ الاسم وياخذ تدخل المداخيل على اساس عنده فرع وما معناتها انت تحب تقول سي صالح انكم تنشطوا على حسابكم الخاص؟ على حساب. ما كنتش مهيكين في صلب جمعية مدنية او ما شابه ذلك؟ لا، توا اما الى حد الان من عام 2002 ما فماش حتى فريق. توكلنا هنا في البرنامج ان شاء الله باش نعملوا فريق اخر اللي هو فريق البرج الاثري. فريق كرة حديدية البرج الاثري بقفصة، وان شاء الله نلقوا التمويل. سي حمدي، حتى انت اكيد عندك لمحه تاريخية على اللعبة هذه في جهة قفصه. والله تاريخية لا. انا دخلت تقريبا عندي تو 3 سنوات. بدينا ولينا ندربوا في دار الشباب. الاثاث اللي قاعدين نستعملوا فيه نتاعنا الخاص. مشينا لدار الشباب وبعد جينا للبرج. انا شخصيا ان شاء الله نهارين ثلاثة فما وقع انشاء فرع في سهم رياضي القصر. باش ندخل فيه ان شاء الله من نهار الاثنين. اكيد دورات كيما هذه باش تفرض اشعاع اللعبة هذه على مستوى الجهة. طبيعي. طبيعي، ان شاء الله نعملوا نتائج باهيه مع ال ligue نتاع صفاقس. حسب ما المعلومات يقولوا هم ناس متطورين ياسر وبيدخلوا ياسر اللعبة دي. احنا بما ان احنا نسمى جدد في. اللعبة هذه. ان شاء الله نتحسنوا ونلقوا صدى ونلقوا شكون يعاوننا ويأطرنا ونولوا فريق سمح في قفصه. الدورات هذه سي صالح اكيد باش بشعاع على مستوى الجهه، باش تحس des adeptes اخرين معناتها باش يحاولوا ينخرطوا في اللعبة هذه. هو معناها بالنسبة للمجموعات كانها فما كما بكري حوم، تو تمشي المطار تلقى جماعة تجمع تلعب، تمشي لجوجرتا شير جوجرتا فما جماعة اخرين في زرور يلعبوا. ايش يلمهم هذوما الكل سي صالح؟ ايش يلمهم هذوما الكل؟ فريق، يلزم فريق. سيتوش مع المسؤولين الجهويين؟ لا لا تعليق. مبروك عليكم الجائزة اللي حصلتوا عليها مؤخرا في الدورة اللي نظمها المجمع. شنو احساسكم بعد ما هزتوا الجائزة؟ Bon، يعطيك الصحة، معناها فهمتي في الواحد الدورة كانت باهية ممتازة، فهمتي تنظيم محكم، فهمتي. ايوه، بالنسبة للواحد وصلنا demi-finale وبعد كملنا finale وهزينا احنا الكاس. واليوم مشاركين زاد في الدورة دي. واليوم حومه مبروك حماد. مبروك حماد. اليوم انا مشاركين. وشنو الاجواء؟ الاجواء كما تشوف هاي شيخات هاي صلي يعني به الانواع كل صغار كبار، فهمتي كلها موظفين واحد وواحد كذا، فهمتي الناس كل ملمومه، فهمتي تشوف الجو جو طيب ياسر، فهمتي. ايش قولكم كان الدورة دي تعود مهيكله في صلب جامعه مش خير زعما؟ والله خير وخير، هذه مش خاص، فهمتي يجمع الكل، فهمتي ونتشاركوا، فهمتي كذا واحد وانا ننظموا دورات سواء محليه سواء انا كيما المرة اللي فاتت تاع المجمع الكيميائي، فهمتي جماعة بارك الله فيهم استدعونا واحد. الفضاء هذا كان مسكر، ما كنتوش تلعبوا فيه قبل؟ كان مدة عامين ما نلعبوش فيه. والسبب هو شنو؟ السبب مسؤولة كانت منعتنا. وكنتوا تزاولوا في الهواية دي تاعكم؟ والله كل مرة oui، مرة في دار الشباب، مرة كل مرة نقول بطحة معينة نلعبوا فيها. حتى كان بعد ما قامت الثورة ورجعتوا للفضاء نتاعكم. رجعنا للفضاء نتاعنا. حتى تو لاقين في مرحتكم لا لا الحمد لله. مليح. وش قولك كان الهواية دي كانت تتاثر في صلب جمعية، تكون جمعية مدنية معناتها تضم الجماعة مش خير؟ خير. احنا déjà سعينا على الشيء هذا. وعدونا والوعود كالعادة. معناتها الوالي déjà هو اللي جا حتى زارنا هناك وعدنا وما صار شيء. حتى قدمتوا له اقتراحات في الشان هذا؟ قدمنا له اقتراحات كلية وسهل لنا الحكاية بالوعود. وعدنا واحد ما صار حتى شيء، وعود زايفه كالعادة. ما تنونوش باش تعملوا تشكلوا جمعية مدنية؟ والله احنا نوينا باش نعملوا جمعية، باش نعملوا statut تاع جمعية. يعني قلت لك كالعادة التسهيلات ما فماش. ما تشجيع يعني مستوى التسهيلات ما فماش. surtout انا ما رشمه ولا امور مادية احنا ناقصين. فهمتني؟ فما انا عباد تلعب عندها presque 5 6 سنين وما عندهاش معناها jeu كامل. معناتها كل واحد معناتها بالنسبة لل jeu كل واحد ال jeu نتاع individuel يصرف على روحه. كل واحد ال jeu نتاع حبينا زاد ننظموا حتى دورات، déjà نظمنا دورات على حسابنا. نخرجوا لبرا، خارج هاي سوسة هاي صفاقس هاي كل مرة في بلاصة على حسابنا نخرجوا. واكيد الدورات هذه معناتها تشكل معناتها لحمه بين الناس الكل وتحط الفكرة هذه تاع انشاء جمعية. هذيك اللحمة توقع كيما تشوفينا احنا كلنا خويات à jour هناك مع بعضنا هناك، كلنا حبيبات، كنا في جرة اللعبة هذه مع بعضنا، اكثرية تعرفنا على بعضنا في جرة اللعبة هذه. والدوره هذه تشوف لها في مستقبلها الدورة هذه؟ والله هي فيهاش لا، بالنسبة للدورة هذه تاع مرحوم مبروك حماده. الدورة هذه معنا اجتهاد من احنا. فهمتني؟ ما تعرف تو المسؤولين تاع تو الاكثريه، حتى الموجودين المسؤولين ما يعرفوش مبروك حماده. يعرفوا كيف ال foot يعني. حتى في ال foot انا نقول لك انا ما يعرفوش، خاصة المسؤولين تو تاع الموجودين في الجمعيات الرياضية ما يعرفوش مبروك حماده. احنا فرصة باش تعرفوا به هو. اجتهاد منا احنا، و normalement هذه تنظمها مع جمعية تاع كره قدم بالنسبة للدورة تاع سي مبروك. باش تعد ما دوراش معناها، ما ينظموهاش دوره تاع pétanque. واحنا اجتهاد منا احنا عملناها دوره. والله المستعان. راني مهتم بالشان تاع ال pétanque. ايه، نلعب معهم ساعات، ما سمعتش بال tournoi ولا راني جيت اليوم؟ لا، ما سمعتش بيه، دي نهارين ما جيتش، donc ما في باليش ولا راني جيت شاركت معهم. واش قولك في دورات كيما هذوما؟ لا، باهي، انا معناها يلزم، خاطر حتى كي ديما يلعبوا هما يوميا وواحد، اما كي يبدا tournoi ça donne un peu معناها sérieux. يكون هكا هيكلة. بالطبع، تكون حتى اللعبة خير، حتى ال niveau يطلع شوي، compétition معناها ديما باهيه. العروس تعدد الدورات هذوما، اش قولك كانت تاثر الدورات هذوما في صلب جمعيات مدنية؟ وهذاك تكون هكاك الصعيب. مشرمة. وهذاك الصعيب، معناها ما عادش تو جمعيات. شنو اللازم؟ الرياضات هذه كيما الشطرنج وكيما ال pétanque كيما عندها راهو الانصار نتاعها. Les adeptes نتاعها. اي، و les adeptes نتاعها، اما ما تلقاش شكون يتبناها. وصلنا مثلا في وقت من الاوقات الشطرنج نجروا شكون يتبنى جمعيه، شكون كذا، حتى معناها ما تلقاش، خاصة تو فهمت، يلزم جمعيات، وهاي كثرت تو الجمعيات واللي معناها تعمل فروع على تاع شطرنج و pétanque، حتى معناها تلقى طرق تمويل، خاصة يولي تنقل، كل مرة يمشي بالبلاد يلعبوا، معناها contact. هي شنو؟ c'est sport après tout، معناها الايجابي فيه هو ال contact مع الناس والتعارف والناس تشوف بعضها، هكا معناها واحد توسيع بال و sport en même temps. وال pétanque معناها c'est un sport معناها مش difficile، demande pas beaucoup de choses، معناها كعبه تقولوا. ال infrastructure ما يطلبش حاجة اخرى. يعني وما يتطلبش infrastructure كبيره، و pour tous les âges surtout، معناها الاعمار الكل فهمتني، معناها تنجم تلعب، ما يطلبش ال condition physique قويه. متشكر. جيت تفرج على ال pétanque انت؟ تفرج على ال pétanque ها؟ يقول تفرج على الكرة الحديدية؟ شكون تفرجوش على الكرة الحديدية؟ ها؟ شكون تفرجوش على الكرة الحديدية؟ ها؟ علي؟ نحب نتفرج، نلعب الكورة. تحب الكرة خير من الكرة الحقيقية خير من الكرة الحديدية؟ ها؟ عليه؟ رزين عليكم زعما؟ هذيك اخف من الحديد. انا نجم نهز. وانت ما تنجمش تهزها الكرة الحديدية غادي؟ انت تنجم تهزها؟ انت بطل، انت حتى انت تنجم تهزها؟ كان الابطال هزوها الكرة الحديدية. ها؟ انا نخرجهم من بابا. شنو؟ الكورة. لا، هذيك كرة خفيفة هذيك. تحب نخرجهم من الكل. تلعبوا في ال pétanque حتى انتم زادوا؟ ها؟ لا، مش هكا تبغوا هذا. هكاك ترى كيفاش؟ صحيح، هكاك ترى لوحة كعبة سمحة، ترى لوحة ترى. 6 6 لوحة. صحيح، خلي لوحة، لوحة، صحيح، كمل على ذيك، هاي صحيح، هاي.